السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التيست موب بتاع الغسالة اللي هي السامسونج الفورنت لود التحميل الأمامي اللي بوزيشن مع الفقاعات ديت الاتنين مع بعضهم كده تمام مع الباور اهوت. لا تاني كده اضغط مع اهوت الباور تقشر معاك كلها كده بتنور معاك نفس الشكل. واحدة بس على البوتن كده ماشي. بتلاقي بتجرب معاك البامب ماشي، تجرب معاك البامب مع ايه، مع الدوران السريع ماشي. ضغطة تانية بتجرب معاك دخول المية، يعني ضغطة ولا ضغطة برضو بتجرب معاك كذا ايه وظيفة تمام. يلا الله يوفقك. تاني اهو ده كده الاتنين دوت مع بعض اهمت، الاتنين دوت مع بعض اهمت. طبعا هي تاتش، الغسالة تاتش ها. في بعض الغمازات التانية بتجيلك مفاتيح كده تمام. فده هو التيست مود بتاع غسالة السامسونج اللي هي دي. المفتاحين دولت مع الباور بتفتح بس هجيبها على القطن كده وضغطة واحدة ماشي تبتدي تجرب معاك. وإيش يلا ما تنسوناش من صالح دعائكم. السلام عليكم.